بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. فيديو النهاردة سهل جدا وبسيط، هنشتغل مع بعض في يونكة كروشيه تقدري تزيني بيها اي حاجة انت عايزاها. انا في الفيديو اللي فات اشتغلت معاكي سليبر وكنت مزيناه بالفيونكة الجميلة دي. انت ممكن تعمليها كميدالية، ممكن تزيني بيها شنطة، تزيني بيها لاكلوك، اي حاجة انت عايزة. شكلها حلو جدا وسهلة جدا في شغلها وبتتعمل من بواقي الخيوط. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في عمل الفيونكة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عندنا الفيونكة عبارة عن جزئين، هنبدأ بالجزء الأول اللي هو الفيونكة نفسها. تمام، فانت أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 25 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. كده اشتغلنا 25 سلسلة. هتسيبي أول سلسلة وتدخلي على السلسلة رقم 2 تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هتشتغلي 2 نص عمود على كل سلسلة نص عمود، فده كده أول نص عمود. على السلسلة اللي بعدها تاني نص عمود. احنا كده اشتغلنا حشو 2 نص عمود. تاخدي لفة على الإبرة وهنشتغل 2 عمود بلفة على كل سلسلة عمود بلفة. على أول سلسلة تقابلك عمود بلفة، وعلى السلسلة اللي بعدها عمود بلفة. هتاخدي لفتين على الإبرة وهنشتغل 2 عمود بلفتين على كل سلسلة عمود بلفتين. تدخلي كده على أول سلسلة تقابلك تشتغلي عمود بلفتين، بتاخدي عدد لفته كده على 3 مرات، وتاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي على السلسلة اللي بعدها تاني عمود بلفتين. تمام، فاحنا كده اشتغلنا من بعد الحشو 2 نص عمود، 2 عمود بلفة، 2 عمود بلفتين. هنرجع تاني نشتغل بالمعكوس، فبعد الاتنين عمود بلفتين هنشتغل 2 عمود بلفة على كل سلسلة عمود بلفة. 1 وعلى السلسلة اللي بعدها كده 2. بعد كده هنشتغل 2 نص عمود على كل سلسلة نص عمود. على أول سلسلة تقابلك نص عمود، وعلى السلسلة اللي بعدها نص عمود. تمام، كده احنا عملنا الجزء الأول في الفيونكة. تمام، بعد كده هنشتغل 2 منزلقة. 1 2 على كل سلسلة منزلقة، وهنرجع نكرر نفس اللي احنا اشتغلناه ده بنفس الطريقة، بس في الأول هنشتغل نص عمود. احنا عندنا الحشو في الأول بس. هتشتغلي كده على أول سلسلة تقابلك نص عمود، يعني الجزء ده كده بيتكرر مرتين. 2 نص عمود على كل سلسلة نص عمود. 1 2 2 عمود بلفة على كل سلسلة عمود بلفة. 1 وعلى السلسلة اللي بعدها كده 2 2 عمود بلفتين على كل سلسلة عمود بلفتين. 1 2. من بعد العمود بلفتين بنرجع نشتغل تاني بنفس الطريقة كده، اللي هو العمود بلفة، تاني عمود بلفة. كده اشتغلنا 2 عمود بلفة. هنشتغل 2 نص عمود على كل سلسلة نص عمود. 1 2. بعد كده هنشتغل على آخر سلسلة 3 غرز حشو. 1 2 3. وهنرجع بقى نلف ونشتغل نفس اللي اشتغلناه في الجنب التاني. تمام، فعلى السلاسل اللي بنشتغل عليها هنا اشتغلنا على أول سلسلة نص عمود. هتشتغلي كده على السلسلة اللي تقابلك وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة، تشتغلي نص عمود. على السلسلة اللي بعدها ومعنا الشغل الخيط تحت الشغل نص عمود التاني. يبقى كده اشتغلنا من بعد ال3 غرز حشو 2 نص عمود. هنشتغل 2 عمود بلف. 1 2 على كل سلسلة عمود بلف. من بعد الاتنين عمود بلفة هيبقى عندنا 2 عمود بلفتين، هيبقوا فوق الاتنين عمود بلفتين كده على
على نفس السلسلة. كده عمود بلفة، عمود بلفتين، كده عمود بلفتين التاني. احنا كده اشتغلنا 2 عمود بلفتين. انت هنا بقى ممكن تقصي الخيط وخلاص كده احنا خدناه معانا تحت الشغل. تمام. هترجعي بقى تشتغلي بنفس الطريقة. من بعد ال2 عمود بلفتين هيبقى عندك 2 عمود بلفة. تمام. انا هقص الخيط وارجع لك. يبقى من بعد ال2 عمود بلفتين اشتغلنا عمود بلفة، هنشتغل العمود التاني على نفس السلسلة، على السلسلة اللي اشتغلنا عليها تاني عمود تحت برضه، عمود بلفة. بعد كده عندنا 2 نص عمود على كل سلسلة، نص عمود، 1 2. عندنا السلسلتين اللي كنا شغالين عليهم منزلقة، هتشتغلي على كل سلسلة منهم منزلقة، نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول، منزلقة وكده منزلقة على السلسلة اللي بعدها. بعد كده بترجعي تكرري نفس اللي اشتغلناه. انا شغلاها معاكي كلها عشان ما تتلخبطيش. تمام. هنشتغل من بعد ال2 منزلقة 2 نص عمود، ولما بتشتغلي ال2 نص عمود بيبقوا على نفس السلاسل اللي اشتغلنا عليها النص عمود تحت. هتشتغلي على اول سلسلة نص عمود، على السلسلة اللي بعدها نص عمود، فكده اشتغلنا 2 نص عمود. عندنا بعد كده 2 عمود بلفة، هتشتغلي على كل سلسلة عمود بلفة، 1 2. بعد كده 2 عمود بلفتين، 1 2. على كل سلسلة عمود بلفتين. هنرجع نشتغل 2 عمود بلفة على كل سلسلة عمود بلفة، 1 2. 2 نص عمود، 1 2. وصلنا لاخر سلسلة اللي كنا شغالين عليها غرزة حشو. تمام. احنا هنا اشتغلنا في الجزء ده على اخر سلسلة 3 غرز حشو، فهنا برضو المفروض يبقى عندنا 3 غرز حشو. اشتغلنا واحدة في اول السطر، فهتدخلي كده تشتغلي 2 غرزة حشو، 1 2. فكده بقى عندنا 3 زي اللي كان في الجنب الاول. هتدخلي كده ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو اللي اشتغلناها وتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. كده احنا خلصنا الجزء الاول من الفيونكة. تمام. هتاخدي لفة على الابرة وتسحبي الخيط وبتقصيه. بعد ما قصيتي الخيط بتثبتي اللفة لتحت كده. تمام. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتقفلي كده تحت الأعمدة، بتقفليها كده على الخفيف. تمام. هقفلها معاكي برضو. تمام. حطينا كده إبرة الخيط في إبرة التقفيل، بتنزلي كده، عدينا بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد كده بقى بتنزلي تحت الغرز، هي مش محتاجة تقفيل قوي لان ده من جوه. تمام. كده خلاص كده قفلناها، بتقصي الخيط. كده احنا خلصنا الجزء الاول اللي هو الفيونكة نفسها، ودي كده بتتنى بالشكل ده. تمام. فبتبقى هي الفيونكة نفسها. الجزء بقى اللي نازل منها ده هنشتغله دلوقتي. اول حاجة هتعملي عقدة البداية وهتشتغلي 15 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده اشتغلنا 15 سلسلة. أول سلسلة منهم سلسلة ارتفاع، فبتدخلي على تاني سلسلة تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هتشتغلي نص عمود واحد، بعد كده عمود بلفة واحد بس، عمود بلفتين واحد بس. يعني هنا في الجزء الأول ده كان الاتنين عمود بيبقوا ورا بعض، هنا عمود واحد بس. اشتغلنا كده حشو، نص عمود، عمود بلفة، عمود بلفتين. نرجع نشتغل تاني عمود بلفة واحد، نص عمود. تمام. ومن بعد النص عمود هنشتغل اتنين منزلقة، منزلقة
على السلسلة ومنزلقة على السلسلة اللي بعدها. نرجع نشتغل بنفس الطريقة اللي هي أول حاجة بنبدأها بالنص عمود، فهنشتغل كده نص عمود واحد، عمود بلفة واحد، عمود بلفتين واحد برضو. بعد كده بنرجع نشتغل بنفس الطريقة بالمعكوس كده. في الأول بنشتغل العمود أبو لفة، وبعد كده بنشتغل النص عمود، وهنا بقى هيبقى فاضل عندنا سلسلة هنشتغل عليها غرزتين حشو، واحد اتنين. تمام، ده كده الشكل عندك. الشكل ده ممكن ينفع شنب لو حبيتي تعملي لعبة وتحطي عليها شنب ممكن تشتغليه كده. تمام، شنب رجالي يعني. بعد كده هنرجع نلف بقى ونشتغل بنفس الطريقة. فمن بعد غرزتين الحشو أول سلسلة هتقابلك هتشتغلي عليها نص عمود وبتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل. السلسلة اللي بعدها عمود بلفة، السلسلة اللي بعدها تشتغلي عليها عمود بلفتين. وعشان تعرفي ان انتي ماشية صح بتلاقي نفسك نفس السلسلة بيبقى عليها في الناحية التانية في الجنب الأول بيبقى عليها برضه عمود بلفتين. بعد كده بتشتغلي عمود بلفة، بعد كده نص عمود. تمام، بعد كده بقى بتقصي الخيط ده. انا هقصه برضه عشان ايه هنا هنشتغل منزلقات مش هناخده خيط تحتها. يبقى احنا كده اخر حاجة اشتغلناها النص عمود. عندنا كده السلسلتين اللي كنا شغالين عليهم المنزلقات، هتشتغلي منزلقة ومنزلقة على السلسلة اللي بعدها، وبعد كده نرجع نكرر نفس اللي اشتغلناه هنا. فهتشتغلي كده على اول سلسلة نص عمود، على اللي بعدها عمود بلف، على اللي بعدها عمود بلفتين، من بعد العمود بلفتين بتشتغلي عمود بلفة واحد، وبتشتغلي نص عمود، وبيبقى فاضل عندك سلسلة واحدة بس دي هنشتغل عليها غرزة حشو. احنا هنا اشتغلنا غرزتين حشو، هنا كنا شغالين واحدة في أول السطر فهنشتغل واحدة في الآخر. هتدخلي بقى على ما بين سلسلة الارتفاع وغرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة ومنزلقة، وبعد كده بقى بتاخدي لفة على الخيط على الإبرة وبتسحبي الخيط وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها وبتقصي الخيط. كده اشتغلنا الجزء التاني. تمام، بعد كده بقى انتي الخيط ده هتقفليه برضو بنفس الطريقة كده بإبرة التقفيل تحت الغرز. احنا كده اشتغلنا الجزئين. تمام، دلوقتي بقى هنشبك الجزئين مع بعض عشان يدونا الشكل ده، هنربطهم مع بعض كده بلون تاني. تمام، عشان تدي شكل حلو كده. فانت اول حاجة هتجيبي ابرة التقفيل وتركبي فيها اللون اللي هتقفلي بيه. تمام، وهتدخلي الابرة كده في النص بالظبط على المنزلقات، يعني ما بين المنزلقة الاولى والمنزلقة التانية. بعد كده بتعديه. تمام، وهتدخليه فين؟ هتدخليه بقى على غرزة الحشو كده، على غرزة الحشو اللي كانت رقم 2. تمام، وبتشدي بقى بالطريقة دي كده فبتقفل معاكي بالشكل ده. الخيط ده هناخده معانا تحت الشغل. تروحي على غرزة الحشو اللي في النص هنا في الجنب ده، تدخلي فيها الإبرة وبرضه بنفس الطريقة بتسحبي كده. تمام، بعد كده بقى هتديها ايه واحدة تثبيتة كده، تدخليها كده، تدخلي الإبرة وتطلعيها. لو انت بقى عايزاها بلون واحد ما تقصيش بقى الفتلة اللي بتبقى عندنا في الآخر وبتعمليها بنفس اللون. تمام، كده احنا عملناها. تمام، هقص انا بقى الخيط ده نازل واجيلك.
ده كده الجزء الاول من الفيونكة اللي هو الجزء ده، تمام، اللي هو الفيونكة نفسها. هنجيب بقى الجزء التاني اللي هو الجزئين اللي نازلين منها دول، تمام، وهتحطيه بنفس الطريقة كده تحت يعني هيبقى بنفس الشكل اللي انت شايفاه ده، تمام، تحت بعض كده. وهتروحي جايبة بقى الخيط ده كده ولفاه على الاتنين مع بعض، واحد، كفاية كده، تمام. هتلفيه مرتين 3 4، تمام. المهم ما تكلكعيش، تبقى بالشكل ده كده، وتظبطي بقى الفيونكة كده الجزء اللي نازل منها، تمام. وهنا بقى هنثبت الخيط بإبرة التقفيل، تمام. هنيجي بقى في الظهر كده، ده الظهر عندنا، وهنثبت الخيط بإبرة التقفيل كده كويس، تمام. بس كده هتثبتيه مرة كمان لو حبيتي، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما بتقصي الخيط بتظبطي بقى الجزء ده كده عشان يبقى نازل بالشكل ده، وده كده بيبقى شكل الفيونكة عندنا، تمام. انت هنا غيرتي اللون في الربطة اللي احنا ربطناها. لو انت مش عايزة تعمليها كلها بلون واحد، فلما بتيجي تعملي الجزء ده ما بتقصيش الخيط، وفي الاخر بتربطي بيه، تمام. انا كده خلصت معاكي فيديو الفيونكة. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.